اي، سولف لي. اسولف القصة مالته. هذا الولد ما كان خبل، هذا الولد ابن عائلة محترمه، ابن ناس معروفين. الولد مخلص جامعه هندسة. الولد اول ما دخل للجامعة اول سنة تعرف له على بنيه وحبها، فراح مشى على اهلها، قال له تخلص كليه وانطيك البنية. خلص كليه، خطب البنية. ألف الحمد لله، وأخيرا عقب معاناة وسهر وتعب وهاي تحقق حلمنا. الحمد لله تمت الخطوبة. خالة، اقدر اخذها هيك شوية نفتر، عندك كم كلمة وياها؟ شوف ابن عمي، انت خوش ولد، واحنا تشرفنا بموافقتنا لك وانطيناك بتنا، بس اكو شغله انت تعرفها من عاداتنا وتقاليدنا، انه البنية ما تطلع ويا الولد الى ان يصير العقد بشكل رسمي ويتثبت بالمحكمه.